ما بقالوش على هذه حبيت نشارك معكم الوصفة تاع شرموله كبده ولا كبده مشرمله، تجي مجمره على قانيها والبنه عالمية كالعادة يا خاوتي. شوفوا لي هذيك la sauce، شوفوا لي شحال عقده. ما تنساوش خلوا لي commentaire شباب و abonnez ورواح نوجدوها كيف كيف. في الطنجره تاعنا نديروا الكمية تاعنا تاع الزيت حوالي 3 مغارف كبار تاع الزيت، ونرمو كامل الكمية تاعنا تاع الكبده اللي كنت قطعتها en dés، نقليوها مليح حتى تبدا تتقلى معنا هذيك الكبده، يعني حتى تبدا تلاصق معكم هذيك الكبده وتشكل لكم هذاك le suc في القاع تاعكم تاع الطنجره اللي حنطلعوا منه la sauce. نزيدوا التوابل اللي هما العكري، وزيدوا له شوية تاع الكروية والملح وخمسة سنات تاع الثوم، نقليوهم مليح ونضيفوا لهم مغرفه كبيرة تاع طوماط شابايط، نزيدوا نقليو غير شوية ونمرقوا اما بالماء دافي ولا بالماء بارد. خلطوا مليح ونغطوا الطنجره تاعنا ونقصوا في النار باش تتجمر معنا هذيك الشرموله كبده وتجي la sauce عقده كيما راكم تشوفوا. زيدوا لها مغرفه تاع الخل وراهي واجدة. واش نقول لكم، البنه تهدر يا خاوتي. ضحي ابنك الغزال الله طلب.